تعالوا نعمل أزكى دجاج بكريمة وجنبه رز special. بننقع رز بسمتي حبة طويلة. عندنا فلفل حلو ملون بدنا نغسله. عندنا بصلتين بدنا نقسمهم جوليان. نجيب المقلاي ونحطه البصل أول إشي بالمقلاي. نقسم الفلفل الملون، طبعا بدنا نقسمه جوليان. وهيك صارت عندنا الفلفل الملون جاهزة. هنا عندي دجاجة سحبتها كامل، فخاد هون والسفاين هون، بتقدروا تختاروا اللي بدكم اياه، بتقدروا تختاروا يا سفاين يا فخاد. طلعوا كيف؟ زيت نباتي، ونقلب بصل. اول ما يشقر عنا البصل راح نضيف عليه الدجاج اللي سحبناه، نضيفه على البصل. بنوطي النار، ندير قليلا فلفل اسود، نضيف ملح، نملح شوية قرفة، جوز الطيب. بس يستوي الدجاج معانا بندير الفلفل الملون اللي قسمناه، نحطه على نار هادية. بندير كريمة طبخ على الداير. بنخليها على نار هادية. هسه نعمل الرز. بنجيب طنجرة صغيرة، بنضيف زيت نباتي، بنضيف رز بسمتي مغسول ومنقوع، شوية ماجي، ملح، نضيف عيارات المي تبعت الرز. لكل كاسة رز بدها كاسة مي. طبعا حطيت مي باردة. تقدروا تضيفوا معاه فطر وذرة اللي بحب، أنا الصراحة بحبها هيك. وهيك بتكون أكلتنا جاهزة، وبنطفي عليها النار. وهي الرز عندنا صار جاهز. طبعا نثري الرز، هاي الرز نثري.